اجت منظمة اكتب قالوا لي بدنا نصلح وبدك تمضي لنا، وهن كانوا يجوا لعندي لانه بيعرفوني انا ما في امشي. هن يجوا شو بدك، شو ناقصك، شو اللي بعد ما عملوه، شو اللي عملوه، شو اللي مش عاجبك، يرجعوا يغيروه. الجماعة مش جايين سجلوا وراحوا، جايين يساعدوا، اجوا صلحوا كل شيء، بواب، شبابيك، الحيطان، تبليط، حمامات، اذانات، بنايتين هون حدنا وفي حدنا كمان. صلحت منظمة اكتب. في إلنا عنا ذكريات، ولادي خلقوا هون، تجوزوا. ساكنين بمنوخيل من سنة 1960 هذا البيت. والابواب الخشب صاروا هون، كل شيء فيه ازاز بالبيت صاروا على الارض. غيروا لنا كل الازاز والابواب، عملوا لنا هن الومنيوم، بعدين عملوا لي لابني اساطير بيتهدى بأسطر، وبهدي انا بتاني مال. شو ما نطلب يقلنا. مرة وقع ابني معي، وصل عباس قال لي ليه عم تبكي؟ قلت له هيك. قال لي بتعيطي لي صوت واحد بطلع بشلك اياه.